غنوريكم عاوتاني طريقه الاستعمال ديال هاد اللوسيون ديال زيتازيت لتقويه الشعر وملء الفراغات، خصوصا الاماميه. انا هاد الطريقة حتى هي كنعتمدها بزاف وهي كتجيني ساهله. انا نرشو مع الماء. اول حاجة كنضيف هاد اللوسيون هذا كيف كتشوفوا معايا. سبحان الله، هاد اللوسيون غريب عجيب جدا. قاعدين كنديرو مع الزيت وكيذوب، ما كيتفرقش مع هذا سيروم بحال الماء، ولكن ملي كتضيفوا معاه الزيوت كيذوب وكيتخلط وكيندمج مع هاد السيروم هذا. كنضيفوا زيت الكوك كيف كتشوفوا معايا. انا درت هنايا زيت القرنفل، مع اليزير، مع اي زيوت عندكم، مع زيت السمسم، ممكن ديروا اي زيوت. عرفتي هذا المركز هذا واعر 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 بزاف، كتستعمليه للمقدمة ديال الراس. شوفوا نحركوا كيف كتشوفوا معايا، تيذوبوا الزيوت في هذا الخليط.